ما نريد جنة للصبح تسهر على التليجرام، جنتنا لازم ب12 تاكل عشاها وتنام، والنوب تقعد للصبح تطبخ وتمسح للبيت. هو العرس مو بس رقص ومسامر تطش شوكليت، واللي ما يسوقه مرضعه ما ينفع وياه حزام. عمة تسمعيني شبيك؟ ما حد بقدي دارك، اعرف طبخ واعرف غسل واعرف خبز، بس لو صرت جنتكم. عمة ولك ماي العين، ابنك احبه من سنين، نطلع سوا ندخل سوا، زوجونا لا نفضحكم. ما نريد جنة للصبح تسهر على التليجرام، جنتنا لازم ب12 تاكل عشاها وتنام، والنوب تقعد للصبح تطبخ وتمسح للبيت. هو العرس مو بس رقص ومسامر تطش شوكليت، واللي ما يسوقه مرضعه ما ينفع وياه حزام. عمة تسمعيني شبيك؟ ما حد بقدي دارك، اعرف طبخ واعرف غسل واعرف خبز، بس لو صرت جنتكم. عمة ولك ماي العين، ابنك احبه من سنين، نطلع سوا ندخل سوا، زوجونا لا نفضحكم. ما نريد جنة للصبح تسهر على التليجرام، جنتنا لازم ب12 تاكل عشاها وتنام، والنوب تقعد للصبح تطبخ وتمسح للبيت. هو العرس مو بس رقص ومسامر تطش شوكليت، واللي ما يسوقه مرضعه ما ينفع وياه حزام. عمة تسمعيني شبيك؟ ما حد بقدي دارك، اعرف طبخ واعرف غسل واعرف خبز، بس لو صرت جنتكم. عمة ولك ماي العين، ابنك احبه من سنين، نطلع سوا ندخل سوا، زوجونا لا نفضحكم. ما نريد جنة للصبح تسهر على التليجرام، جنتنا لازم ب12 تاكل عشاها وتنام، والنوب تقعد للصبح تطبخ وتمسح للبيت. هو العرس مو بس رقص ومسامر تطش شوكليت، واللي ما يسوقه مرضعه ما ينفع وياه حزام. عمة تسمعيني شبيك؟ ما حد بقدي دارك، اعرف طبخ واعرف غسل واعرف خبز، بس لو صرت جنتكم. عمة ولك ماي العين، ابنك احبه من سنين، نطلع سوا ندخل سوا، زوجونا لا نفضحكم.